السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا ونعود محمود. اليوم غادي نبداو في مادة الرياضيات، يعني غادي نوقفوا شوية الفيزياء وغادي نمشيو نديرو الرياضيات. غادي نبداو باتصال دالة، يعني غادي نعطي غير بعض المفاهيم وبعض الخاصيات بعجالة لأنكم شفتوا ما فيه الكفاية. غادي نبدا غير بواحد المبيان هنا، مبيانين. شنو هو الاتصال بعدا؟ ما معنى دالة متصلة؟ كنعرفوا أن في الرسم حيت كنرسموا المبيان مبيانين واحد الدالة كتذكير عمومي ولا عام، كناخذوا واحد الدالة اف لي اكس كتكون معرفة بما يلي. ديما هذه دي دو اف مجموعة تعريف الدالة. ما معنى هذا دي اف؟ دومين ديفينيسيون. شنو هو مجموعة العناصر اكس التي تنتمي الى ار، بحيث هاد اف اكس تكون معرفة بمعنى ان اف دي اكس تنتمي الى ار. هذه معرفة، إذن هذه مجموعة التعريف. هذا سي لو دومين دو ديفينيسيون. C'est l'ensemble des x tel que x appartient à R et f de x elle est définie. يعني définie هذا هو المعنى ديال définie، معرفة. هذا كتعريف اللي كنتم عارفينه. غنبداو نقربوا شويه دابا، حيت كتكون عندنا مجموعة التعريف كيكون بعض العناصر فيهم شي شويه ديال يعني كنبغيو نشوفوا في واحد العنصر اكس واش كاينه شي حاجه ما يسمى بالاتصال. يعني باش تفهموا على واحد القضيه، الاتصال بعدا رانا قلت هذاك العنصر اللي بغينا ندرسوه واحد اكس صفر مثلا، عنده واحد النقطه اكس صفر الوصول ديالها اكس صفر، واش اف لي اكس بعدا اف لي اكس صفر خصها تكون اكس لي بعدا اولا خص تكون اكس صفر تنتمي الى ار، الى دي دو اف، الى مجموعات التعريف. اذا باش بغيو ندرسو الاتصال في هذا اكس صفر، خص هذاك اكس صفر يكون بعدا داخل مجموعات التعريف. هذه من جهه. غادي ندير واحد المبيان. شنو هو المبيان؟ هذا المبيان سي لي اف، لو غراف ديال اف شنو هو مجموعه العناصر اف لي اكس. هو اكس اف لي اكس، يعني مجموعه النقاط ام اللي عندها اكس اف لي اكس، يعني هذا هو المبيان اكس اف لي اكس. مثلا الا خديت واحد اكس صفر هنا وكانت الصوره ديالو اف لي اكس صفر هنا، ها واحد النقطه، اذا ها نقطه، هذه غادي نسموها مثلا ام صفر، عندها اكس صفر اف لي اكس صفر. هذا هو المبيان، نقطه. متفقين؟ اذا هادو غير مفاهيم راكم اشتغلتوا بهم. كنزيد غير نذكركم هذا مبيان. هنا غادي ناخذ واحد المثال، غادي نعطي واحد الداله، نسترسم واحد الداله. هذا محور الافاصيل وهذا محور الاراتيب ايكغي ولا اف لي اكس بحال غادي نرسم واحد المبيان. مثلا واحد المبيان جاي هاك هنا ما بقاش هاكاك ومشى. اذا في هذه النقطه هذه واحد النقطه مثلا 3 نفرض. مثلا هنا غادي ندير 4 وهنا هنا 5. إذا إلا جيت نشوف هاد اف لي 3 اش عندها جوج الصور هنايا. اف 3 ما نقولش جوج الصور، اف 3 هنا هي 4 و اف لي 3 هي 5. يعني غير اجي نشوفوا هنا بالضبط هاد النقطة 3 هنا قربنا لها بهذا الشكل وهنا قربنا لها بهذا الشكل. هنا كنقولوا 3 لهذا الشكل زايده لهادي 3، لقاش دابا حنا نشوفوا هنا 3 زائد وهنا 3 ناقص. إذا هاد جوج 3 زائد 3 ناقص يعني ماشي 3 بالضبط. دونك اف لي 3 عطاتنا 4 و اف لي 3 هنا غادي نجيو نشوفوا
غادي نفترض انا مثلا هنا 3 باش نضربوا عصفورين بحجر واحد. 3 الوغ اف لي 3 مزيانه. هنا غادي نشوفوا واحد ما يسمى بالنهايات. غادي نقلب انا على النهايه لا ليميت ديال ديال اف لي اكس، ولكن عندما يقولوا اكس الى 3 ناقص، ونحسب الليميت ديال اف لي اكس عندما يقولوا اكس الى 3 زائد. ونشوف باش غتعطي. نرجعوا لنا يعني هنا في 3 ناقص الصوره هي 3، دونك هنا هي 3، ولكن هنا لا ليميت ديال هذه. دونك باش ما نهضرش انا هنا هادو راه باحتياط مع محتاط بهذه القضيه هذه. راه نقدر نقول هنا اف لي 3 هي 3 ناقص، وهنا 5 هنا 5 ناقص ولا زائد، على اي هادو باحتياط. الوغ اف لا ليميت في هاد الجهه ديال زائد شحال هي 5. اذا اش كنلاحظوا بين هاد لي دو ليميت ماشي كيف. لا ليميت اف لي اكس عندما يكون اكس الى 3 ناقص يخالف لا ليميت اف لي اكس عندما يكون اكس الى 3 زائد. اذا بغيت تختلفوا هنا ما كاينش اتصال، يعني تقطع كاين تقطع ولا يعني هنا ما بقاش سيتي ديسكونتينيتي، دونك ني با كونتينيو. داكوغ كاينه اون ديسكونتينيتي هنا. دونك لا ليميت ا دروات هنا كنقولوا على اليمين وعلى اليسار. فهمتي اليمين اليسار كاين هنا اليمين يعني الا كانت هاك ناخذوها هاك، وإلا خدينا هاك كنديرو هنا على اليمين، وإلا خديناها هاك 3 كنشوفوها هنا على اليسار، على اليمين على اليسار 3 ناقص. واضح؟ إذا حيت كيكونوا هاد لي دو ليميت مخالفين لا فونكسيون ني با كونتينيو، هادي خاصة. واخا لنفرض هادي من جهة، دونك الخاصيه اش كتقول لنا؟ حنا بدينا كنخرجوا الخاصيه الرسمه. حنا الا كانت عندنا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تنفير اكس 0 بلس ايكال ليميت دو اف دو اكس كون اكس تنفير اكس 0 موان، هذه ما كافياش. الا لقينا مقادين ولقيناهم كيساويو اف لي اكس 0 عاد كنقولوا اف متصلة عند اكس 0. متفقين؟ إذا حنا غادي نمشيو بهذا المبدأ، نبداو نشوفو لا ليميت أدروات لا ليميت أكوش على اليمين على اليسار، ولا لقينا هي الصورة بالنسبة لإكس، يعني غادي نقولوا أن الدالة متصلة. الوغ غادي نشوفو هاد التمارين بوغ لونطرينمون باش نكونو نديرو تدريب باش تطلقوا حتى يدينا، غادي نطبقوا هاد الخاصية اللي شفنا دابا. الوغ غادي نبداو بالتمرين الأول. عندنا اف لي اكس تساوي اكس أس 2 زائد 1 جذر ناقص 1 على اكس. هنا اكس 0 تخالف 0. واخا هذا بالتعريف ديالنا، يعني هنا مجموعة التعريف ديالنا هذا موجب. دونك هنا إلا جينا إلا نحيدو الصفر، يعني أن إر نجمة هي مجموعات التعريف. ها وحدة متفقين؟ دونك هذه مجموعة التعريف ماشي كاملة غير هذه، وغادي نزيدو إلا زدنا الصفر غادي نديرو اتحاد اش هاد الصفر باش تولي عندنا هي ار. دونك دي دو اف هي ار. شوف ركبناهم، هاد الجزء خص تكون اكس تخالف صفر، وهنا اكس راه صفر، يعني غادي نجمعهم بجوج باش هادي بالنسبه لهادي والاخرى، لان هنا كنديرو الاتحاد حيت كتكون عندنا معرفه بالتجزؤ ولا بالاجزاء. دونك اللي ديفيني باغ بارتي. دونك حنا هاد المساله غادي نقلبو لا ليميت ديالنا، غادي نقلبو لا ليميت ا دغوات الى ليميت ا غوش. دونك لا ليميت
دو اف دو اكس. دابور انا غادي ما نكتبش ديريكت مباشره، غادي نلاحظوا الا خدينا اكس كتساوي صفر اش غادي تولي عندنا هنا؟ صفر زائد واحد ناقص واحد على صفر. اش غتعطينا؟ هي جذر واحد هي واحد ناقص واحد على صفر هي صفر على صفر. هادشي هاد المسألة ما يمكنناش نكتبوها، غير جينا بها باش نتأكدو من شي حاجة. دونك غادي نرجعو شكل غير محدد هناك ياك، غادي نمشيو هكا. دونك خصنا شي حاجة باش نحيدو هداك الصفر. كنضربو في المرافق ديال هذا. شوف جذر إكس أس 2 زائد واحد ناقص واحد. شنو هو المرافق ديال هذا؟ بحال قلنا هذا عدد هنا، دونك المرافق غادي يكون زائد. هو شنو هو هذا المرافق؟ غادي يكون جذر إكس أس 2 زائد واحد عوض هنا عوض ناقص واحد زائد واحد. هذا ها هو باش يبان لنا. هذه متطابقة عامة أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي هي أ أس 2 ناقص بي أس 2. دونك غادي نطبقوها. أ هي هذا كله إكس أس 2 زائد واحد جذر الكل أس 2 سي فو فولي ياك ناقص واحد أس 2. هذه أس 2 هي إكس أس 2 زائد واحد ناقص واحد، لأن جذر أ الكل أس 2 هي أ. واضح؟ دونك اش غادي يعطينا؟ تساوي هذا مع هذا غادي يمشي، غتبقى لنا إكس أس 2. إذن هذا الشطر ها هو هذا الفوقاني المقام. الوغ البسط ديالنا ها هو هذا خرجناه، المقام غادي يبقى. دونك اش غادي تولي عندنا؟ ليميت دو اف دو اكس اش ديال اكس ايكال ليميت دو اف دو اكس كون اكس اللي تيكال ليميت دو اكس كاري سور اكس، لان هذه كلها هذه اللي هنا هذا كامل ها هو فين حسبناه عطانا اكس أس 2. هنا غادي نختازلو، غتبقى لنا هي ليميت واحد على اكس. تسميه راه أس 2 هنا اكس أس 2 هنا اكس أس 2 على اكس، غادي نختازلو هي اكس. ليميت دو اكس اشنو؟ ليميت دو اكس كون اكس دابا غادي ناخدوها مثلا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تنفير زيرو بلس ايكال ليميت دو اكس كون اكس تنفير زيرو بلس اللي هي شحال؟ هي زيرو. داكور؟ لا ميم شوز ليميت دو اف دو اكس quand x tend vers 0 moins égale limite de quand x tend vers 0 moins de x égale, là c'est 0 plus, là c'est 0 moins. Alors 0 plus c'est 0 moins, donc ils ne sont pas les mêmes. Donc f réel متصلة. إذا limite à droite est différent de limite à gauche، يعني صفر زائد وهنا صفر ناقص. إذا الدالة غير متصلة. واضح؟ Alors on passe exercice numéro 2. Exercice numéro 2. fx كتساوي. Bon, je vais écrire en bleu. Je crois que c'est mieux. Limite de sinus x carré moins 1 sur x moins 1. Alors, la fonction 2. Bon, je m'excuse, c'est la fonction. C'est l'exercice 2. قيمة مطلقة ل x. قيمة مطلقة ل x على x. Alors, هاد الدالة إلا بغينا نختزلوها شيئا ما غادي نعطيوها بجوج حوايج، إما هاك وإما هاك. إما إلا كانت القيمة المطلقة إلا كانت إكس موجبة كنعرفو القيمة المطلقة ل أ إما أ إما ناقص أ. فوقاش أ إلا كانت أ أكبر من صفر
وفوقاش ناقص ا الا كانت ا اصغر من صفر. اذا غنطبقوا هذه القضيه. القيمه المطلقه لاكس اكس جذر اكس على اكس فوقاش الا كانت اكس اكبر من صفر، ولا ناقص اكس جذر اكس على اكس عندما اكس اصغر من صفر. سي بون. اذا هاد الداله فرقنا على جوج الحالات، اكبر من صفر واصغر من صفر. اذا اكبر من صفر سي زيرو بلس، دونك لا ليميت اف دو اكس كون اكس توفر زيرو بلس هي ديال اش؟ هي ديال هاد الطرف هذا اكس جذر اكس على اكس عندما يقولوا اكس يتقال ليميت كون اكس توفر زيرو بلس. سي صا. غادي نختزلو هنا، غتبقى لنا هي ليميت جذر اكس عندما يولو اكس الى زيرو صفر زائد هي شحال؟ هي صفر او صفر زائد. لا ليميت هذه ان بوان، ليميت كون اكس توفر زيرو موان دو اف دو اكس هي الليميت ديال هاد الشطر ناقص اكس جذر اكس على اكس وهنا عندما يولو اكس الى صفر ناقص. غادي نختزلو، غتبقى هي الليميت ديال ناقص اكس عندما يقولوا اكس الى اكس ناقص صفر اكس يقولوا الى صفر ناقص، يعني هذا الصفر هي ناقص صفر هي صفر. اذا في هذه الحالتين ليميت اف لي اكس كون اكس تنفير زيرو موان ايكال ليميت دو اف دو اكس كون اكس تنفير زيرو بلس ايكال اف est différent, mais différent de f اللي صفر اللي هي جوج. إذا هادو ما نكتبش هالكتبة لأنها ساسفي با. هادو دو ليميت شحال عطاونا؟ صفر، ولكن اف لاثنان اف لصفر كتساوي اثنان. إذا اف غير متصلة لأنها لقينا هادو متقادين، لا ليميت دروات هي غوش ولكن ماشي هي الصورة ديال صفر. On passe à autre chose. D'accord? On va voir le quatrième exercice. D'accord? On passe au quatrième exercice. f de x تساوي sinus carré égale sinus carré x moins 1 sur x moins 1. D'accord? Pour la partie الأخرى plus. Donc غندوزو نقلبو على هادي بعدا فاش 1 plus l'infini. Donc on va نشوفو à droite de 1. D'accord? Alors, on va vérifier ceci. La première des choses, sinus x carré moins 1 اش كتعطينا؟ الا خديناها كامله sinus x carré غير هذه pour vérification sur x moins 1. alors الا خديناها في صفر اش غتعطينا؟ واحد ناقص واحد هي الصفر، هي السينوس لصفر على صفر sinus صفر على صفر. Bon, enfin, en quelque sorte, mazal 0 sur 0, on peut dire que c'est 1, la limite. Donc, on passe, on sait que limite sinus alpha moins sinus 0 sur alpha moins 0, quand alpha tend vers 0, c'est 1. L'observation aura limite de sinus alpha sur alpha quand alpha tend vers 0 égale à 1. علاش؟ لقاش هاد لا ليميت سي كوا؟ سينوس هادي سي لا ديريفي، سي سينوس الفا ديريفي لا ليميت ديال هاد لو طو دو فارياسيون يعني هاد المعدل التغيرات هي التعريف ديال الاشتقاق. دونك هو الاشتقاق ديال السينوس الفا في النقطة صفر. وشنو هو السينوس ديريفي ديال السينوس موان كوسينوس الفا فاش في لو بوان زيرو. وشنو هو الكوسينوس ديال زيرو؟ سي 1. دونك جو كخوا سي 1 plus 1
c'est le cosinus qui est égal à moins sinus sur la dérive. Donc, dérivée de sinus, c'est cosinus au point 0, c'est 1. Le cascage cosinus de 0, c'est 1. Donc, هذه غير باش نبقاو عاقلين حتى إلى نسينا. Donc, اللي عندي الغرض بها هي هذه ألفا 1. Donc, أنا إلا خديت هاد القضية هادي ندير ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فير جو سي با 1. Je vais voir واش بلوس ولا موان ها. غادي غير نديفلوبيو إيكال ليميت دو سينوس اكس كاري موان 1 سور اكس كاري موان 1. علاش؟ باش ندير الفا فوا هذا اللي ما كاينش ها هو سور اكس موان 1. اسكو سي كلار؟ هذه هي القضيه اللي خصنا نردو بالنا هنا، لان هذا معروف غادي نحط هذه كلها هي الفا. لقاش كون اكس طون فيغ 1 هنا اكس طون فيغ 1 كون اكس طون فيغ 1 هاد القضيه شنو؟ سينوس اكس كاري موان 1 شنو هو؟ هو السينوس دو 1 دو 0 دو 1 موان 1 سي صا. غادي نعوض اكس بار 1 هي السينوس ديالاش 1 موان 1 تيكال السينوس 0 هاي. و اكس كاري موان 1 كون اكس طون فيغ 1 سي كوا؟ سي 1 و كاري موان 1 سي 0. دونك اش كتبقى عندي هادي سينوس 0 سور 0. دونك غادي نرجع الكالكول ديالي هادي غير باش نبين. دونك ليميت ديال سينوس كاري اكس موان 1 sur x carré moins 1 quand x tend vers 1 égale à 1. هذه القضيه اللي كاينه عندنا هنا في هذا التمرين. الوغ الا كانت هذه 1 غادي نشوفوا هاد الاخر شنو عطينا. ليميت ديال سينوس كاري x moins 1 sur x moins 1 quand x tend vers 1 سي كوا؟ هذه متطابقه هامه بحال درت واحد هنا هي a أس 2 ناقص b أس 2 هي a ناقص b عامل لي a زائد b. اذن هي ليميت ديال اكس ناقص 1 اكس زائد 1 الكل على اكس ناقص 1. دقيق. غادي نختزل هذا مع هذا. اش غتبقى لي هنا بيان سور كون اكس طون فيغ 1 داكور ايكال غادي نحيدو هي ليميت دو اكس كون اكس كون اكس طون فيغ 1 سي كومبيان؟ سي 2. سي بيان داكور. دونك هاد لا ليميت سي 2. غادي نرجعو la limite ديالنا كاملة. ça veut dire que limite de f de x quand x tend vers 1 c'est quoi؟ هاد لا بارتي اللي هنا هي 1 وهاد لا بارتي الأخرى اللي هنا هادي هي لقينا جوج هي 1 هي جوج إذن كتساوي 2. إذن لا ليميت كون x tend vers 1 ديال هاد الشيء ديال هاد الطرف هنا هي 2. Donc là, on peut s'arrêter. علاش؟ علاقاش ديجا عطاتنا بون هنا جو ميكسكوز هنا 2. دونك اف دو 1 ها هي بعدا اف دو 1 2 قريب شويه. داكور. غادي نمشيو للاخرى لا بارتي الاخرى. دونك لقينا هاد لا ليميت ديال هادي سي كومبيان؟ هادي شحال لقينا فيها؟ في هاد الشق لقينا 1. لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 بيان سور ادروات لان حنا في هاد المجال غادي نشوف لهاد الجي ادروات داكور. لقيت سي 2 كلير. هي ديك 2 اللي لقيت. هادي من جهه غادي نقلب عاود على لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 بلس. غادي نقلب على لا ليميت ديال الاخرى كوسينوس pi sur 2 x sur x moins 1 quand x tend vers bien sûr toujours 1. هنا عاد عندنا شكل اخر. الا خدينا x égale à 1 غتبقى كوسينوس ديال بي. كوسينوس بي sur 2 fois 1 égale à cosinus pi sur 2 égale à 0. Cosinus pi sur 2 c'est 0. وإلا خديت x 1 سي 0. دونك إشكال يعني شكل غير محدد. إذن خصني مازال عاود نطور هاد المسائل هاديك بشكل من الإشكال. يعني خصني نحيد هاد سميتو. غادي نرجع للكوسينوس. كوسينوس بي
sur 2 moins cosinus, je m'excuse, je vais revenir. Cosinus x moins cosinus pi sur 2 sur x moins pi sur 2, هاد la limite quand x tend vers pi sur 2 اش كتعطيني هذا سي لو طو دو فارياسيون معدل التغيرات ديال الكوسينوس والديريفي دو الكوسينوس سي موان سينوس دونك سي موان سينوس اش x0 moins sinus pi sur 2 اللي هو sinus pi sur 2 c'est 1 donc c'est moins 1 donc cosinus x moins cosinus pi sur 2 x moins c'est le taux de variation معدل التغيرات اللي كديروا فاش كتقلبوا على الاشتقاق اذا هذه هي الاشتقاق ديال الكوسينوس اللي هو ناقص سينوس ولكن فاش من نقطه في بي سور 2 دونك نديري الكوسينوس سي موان سينوس دونك عرفنا موان سي بيان اذا الا لاحظنا هذه القضيه هذا الشكل خصنا نردوه بحال هذا الشكل لان كوسينوس بي سور 2 سي زيرو دونك هذه راه بحال الا هذا راه نقدروا نحيدوه هذا غتستوكم باش تشوفوه بين الصله ديالي دونك اللي عندي ان ليميت ديال كوسينوس اكس سور اكس موان بي sur 2, quand x tend vers 1, هذا égale à moins 1. Alors, quand x ماشي vers 1, je m'excuse, quand x tend vers pi sur 2. D'accord? Donc, هذه القضية اللي غادي نحاولوا حنا ما عندناش x عندنا هذا كله يعني هو الفا ياك؟ غادي نحاولوا باش نكتبوا بهاد الكتابه نحاولوا نطوروها بحال كيما درنا ريفونون لهنا غادي نرجعوا لهنا غادي نكتبوها هي ليميت شوفوا لاحظوا مزيان هاد لا تكنيك حفظوها باش ديروا بها هاد الشكل بي سور 2 سور اكس ولكن هنا خصني نبين بي سور 2 اكس موان بي سور 2 بحال قبيله كانت عندي هذه هي اكس كامله هذه راه فوا مازال نكمل فوا هذا اللي كتبت هنا بي سور 2 اكس موان بي سور 2 ويبقى لي هذا اكس موان زد ما درت والو ياك بحال هذا كيختزل معايا ولكن هنا اش بينت انا انه كون اكس طون فير 1 هذه بي سور 2 دونك هذه بي سور 2 وهذه بي سور 2 بي سور 2 دونك رجعت لاش شوفوا غادي نكتبها باش تبان لكم pi sur 2x égale à alpha. Posez-vous. Quand x tend vers 1, ملي تكون x كتمشي ل 1 اش كتمشي الفا لاش بي سور 2 الفا tend vers الفا ايغال بي سور 2 ياك الا خدينا x égale à 1 غادي تكون بي سور 2 دونك هذا on a fait un changement de variable. D'accord. Alors تغيير متغيران يعني غادي نجي لهاد الكتابه ونكتب كوسينوس بي سور 2 اكس سور كوا بي سور 2 اكس موان بي سور 2 اش غتعطيني افوتر افي هذه هي الفا كوسينوس الفا سور هذه الفا الفا موان بي سور 2 ولكن كون الفا طون فيغ بي سور 2 ça c'est moins 1 c'est clair quand bien sûr quand alpha tend vers pi sur 2 هذيك هي اللي بينا دونك هاد لو تروك كله سي موان 1 ناقص 1 غادي يبقى غير هذا واضح دونك هي سي ليميت ديال كوسينوس بي سور 2 اكس سور بي سور 2 اكس موان بي سور 2 فوا ليميت ديال اش بي سور 2 فاكتور غادي نعمل x moins 1 صافي sur x moins 1 alors غير عملت بي سور 2 هاهي quand x tend vers 1 quand x tend vers 1 هذه سي moins 1 ياك هذا بوحدو سي moins 1 فوا هنا هذا مع هذا غادي نختزلو غتبقى لنا بي سور 2 دونك سي موان بي سور 2 دونك هاد لا ليميت إلا خديناها أغوش سي فو فولي لأن المجال دونك غادي نشوفوها لها الجهة أغوش دو 1 واش وصلنا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ بي سور باردون طون فيغ 1 بلوس لقيناها هي 2 وليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ 1 موان لقيناها هي موان بي سور 2
و اف هنا و اف لي دو هي دو. هادي متقادة مع هادي، لا ليميت ادغوات لقيناها هي اف لي، ولكن لا ليميت اغوش ما مقاداش مع هاديك، ما مقاداش اذن اف غير متصلة. بيان سور عندنا نقطة اكس صفر كتساوي واحد. واضح؟ دونك كونتينيو. Alors, ce qui nous reste, c'est une fraction. Alors, la quatrième fonction, f de x égale 6x carré moins x sur x. Quand x différent de 0, ou là, f les 0, f les 0, il y a 6. D'accord? Alors, on va dire la limite. Limite de f de x quand x tend vers 0 plus bêta. Hein? On va voir s'il y a plus ou moins. Alors, هنا غادي نعملو بإكس، هي كتبان هي أشنو؟ 6. بون غادي نعملو بإكس، هي ليميت ديال اش؟ إكس عامل ل 6 إكس ناقص واحد. صافي 6 إكس ناقص واحد، هادي فهادي ها هي، وهادي فهادي ها هي، على إكس، نديرو إكس إلى صفر زائد. هادي غادي نختزلوها، غتبقى لنا اش؟ هي الليميت ديال 6 إكس موان 1. بون سواء صفر زائد أو ناقص بحال هنا، لأن 6 في صفر صفر. موضوع متفقين؟ دونك هنا بلا ما ناخدو صفر زائد، متفقين؟ إذن هنا هي 6 ناقص واحد، 6 ناقص واحد هي ناقص واحد. إذن اف لي صفر 6، إذن الدالة غير متصلة. واضح؟ إذن بالنسبة لنا حنا في هذا النوع ديال التمارين غادي نكتفيو بهاد المجموعة. غير شفنا الدالة يعني لي فونكسيون تريغونوميتريك، الدوال الحسابية كوسينوس سينوس، شفنا شوية ديك لا ليميت ياك، وشفنا لا فالور ابسولو القيمة المطلقة، يعني كيفاش نتعاملوا معها، خصنا الحضار بين ديك الزائد والناقص. إذن غادي نكتفيو بهذا الشيء هنا في هذا الشق، وغادي نديرو واحد التمرين آخر من بعد باش التمارين الآخرين فاش ولكن اتصال دالة في داخل واحد المجموعة. دابا هادي غير في نقطة، يعني غادي نشوفو واحد المجموعة التعريف ولا واحد المجال معين، وغادي نشوفو كيفاش نعرفو الاتصال. وفي الغالب كنقولوا كتكون الدوال الاعتيادية بحال الدالة الحدودية، الدوال الجذرية، اللاجذرية، يعني هادو كنقولوا متصلة في ار، إذا متصلة في هذا المجال تعريف. وكتبقى واحد النقطة فاش كيكون المجال مفتوح، كتكون واحد النقطة ولا جوج اللي هي مميزة كنشوفو فيها الاتصال. واضح؟ هما في بعض الأحيان كنمشيو مباشرة الاتصال انطلاقا من الدوال الاعتيادية اللي كنقولوا، يعني دوك اللي كنعرفوا الدالة الحدودية إلى غير ذلك. إذا شكرا وإلى الملتقى.